ازيكم يا رجاله؟ عاملين ايه؟ عاملين ايه في البرد ده؟ بس والله لا، الجو حلو. خلينا نخش في الفيديو على طول. النهارده هقول لك قصه. القصه دي هنستنتج منها حاجتين. الحاجتين دول هما السبب اللي يوقعوك دايما، ما بيخلوكش تكمل في الحاجه اللي انت عايز تكمل فيها. خلينا نقول القصه على طول. القصه عن بدايتي، ازاي بدات صناعه محتوى كده، او القصه ايه صناعه المحتوى دي عامه، بس بسرعه كده منجزه يعني. جه صاحبي كان بيتكلم على حوار صناعه المحتوى وكده، يعني كان بيتكلم عن فكره انه عايز يبدا وكده. الفكره دي دخلت في السبكونشس عندي. بعد ما الفكره دي دخلت، قعدت برضه اشوف بقى ريلز او كده، برضه عن صناعه المحتوى وازاي تصنع محتوى وازاي تعمل مش عارف ايه وكده. وبرضه احنا كل ما نقعد، يعني كنا بننزل الجامعه كتير الفتره دي، كل ما ننزل الموضوع يتكرر، الموضوع يتكرر. كل ده نزل في دماغي، انت مش حاسس، انا مش حاسس ان هو دخل في دماغي، بس هو ايه، عمال بيكبر في دماغي، يكبر في دماغي. لغايه جيت في يوم كده قاعد في البيت، طب انا ليه ما ابداش صناعه محتوى؟ طيب عايز اصنع عن ايه؟ كانت في حاجه ضدها وانا ضدها مطلقا يعني. حوار التحفيز، ان انت تحفز الناس بان انت تجلده. انت غلطان، انت مش انت فاشل، انت مش عارف ايه، انت ده غلط، انت ما بتعلموش. هو الغرض من ان انت بتحفزه ان انت بتعلمه حاجه، زي ما انا بعمل كده يعني، او انا بحاول اعمل ان انا بحاول اعلمك حاجه انت تستفيد بيها، تعرف تشتغل، يعني تعرف تجرو في حياتك، فاهم؟ طيب، فانا دي قلت انا دي ضدها، فانا عايز اعمل محتوى مضاد ليها. ايه هو اللي انا بعمله ده دلوقتي؟ كنت الاول بادئ، مش بادئ بنفس الشكل ده، كنت بادئ بشكل اقل كتير، مضطرب اكتر، كلام مش ثابت اكتر، حاجات كده كتير. طيب، اول ما بدات شورتس. انا فاكر انا جيت اول يوم صورت شورتين، تاني يوم بعديه صورت شورتين. كنت بنزل تقريبا في الاسبوع من فيديوهين لثلاثه، او بالظبط كنت بنزل يوم ويوم، يوم ويوم، يوم ويوم، انا فاكر كان تقريبا الاسبوع بياخد 3 فيديوهات. قعدت على الحوار ده تقريبا اسبوعين، واصور وانزل، اصور وانزل، اصور وانزل، حتى كنت عامل جدول. بس بعدين بعد ما الدنيا بدات بقى، فاهم، تشتغل بصعوبه شويه، مش عارف ايه بتاع، والارقام مش كتيره، انا قلت لنفسي يا عم خلاص يا عم فكك، عادي، حاجه بداتها ووقفتها مش هتفرق. وده غلط برضه، بس هنتكلم فيه في الاخر. المهم، فجيت وقفت. بعدين ايه، فكرت لا، طب انت عايز الحاجه دي فعلا؟ انا عايزها. خلاص رجعت اشتغلت عليها تاني، وهو دلوقتي بدات ابدا لونج، علما ان انا لما وقفت الفتره اللي فاتت دي، اللي انا وقفت الفتره اللي انا وقفتها دي، انا كنت موقف وانا معايا فيديوهات، كان معايا فيديوهات شورت ومعايا فيديوهات لونج ومعايا حاجات كتير. طيب، جيت رجعت قلت لا، انا عايز اعمل واكمل، عشان انا عايز فعلا اوصل لكده، عايز افيد الناس. انا حابب ان واحد بس يكون اتغير بسببي، فدي حاجه كبيره جدا. كملت ونزلت اهو، اديك شايفني دلوقتي بصور، واقف اهو بصور والدنيا تمام. طيب، القصه دي احنا استفدنا منها ايه؟ لا برضو هكمل لك قصه سنه صغيره. بعدين بعد فتره، قصدي قبل فتره كده من شويه، اللي حصل ايه، ان انا لقيت نفسي مثلا برضو ارقامي قليله، مقارنه بناس تانية ومش عارف ايه، بقيت بقارن نفسي بناس تانية. الناس التانية دي تيجي تسالني قاعدين قد ايه، اللي قاعد 8 شهور، واللي قاعد مش عارف 6 شهور، واللي قاعد سنه. فناس قاعده وقت، انا اخر بدايه ليا كانت بدايه مثلا من شهر، ما كملتش يمكن شهر كمان. فانا وقعت في تاني غلط، ده غلط تاني وهنشرحه دلوقتي اهو. طيب، انا ايه اللي وقعني في الاول؟ اللي وقعني في الاول ان انا اتحمست، وللاسف اتحمست وانا مش جاهز، ما كنتش مستوعب الفكره صعبه او كده، انا ما كنتش جاهز ليها، او انا اتحمست بشكل كبير، فالحماس ده شغلني، خلاني اشتغل. الحماس حلو في البدايات قوي، بس الحماس ما بيخلكش تكمل. الحماس ما بيخلكش تشوف الحاجه دي بصوره عقلانيه، بيخليك تشوفها كده اللي هو جامده، رائعه، فشيخه، فاهم؟ المهم، فهو الحماس مش هيخليك تكمل، عمر ما الحماس هيخليك تكمل. والطبيعي ان الحماس يختفي. مفيش حد شغال، مفيش حد معاه فلوس يعني، او شغال على حاجه كتير عشان شغال حماس. حتى لو انت بتحب الحاجه دي مليون المية، انت شغال عشان شغوف. الشغف والحماس حاجه مختلفه. الحماس بيديك بص كده مره واحده، بيطلعك مره واحده، وده غلط. هو انت لما تطلع مره واحده فلازم هتنزل كل ده تاني،
لكن انت اللي بيحصل مثلا ايه الالتزام كده، فاهم كده اهو، تنزل لغايه ما تطلع. فدي حاجه هتضيعك اللي هو الحماس ده. طيب تاني حاجه اللي انا قلت لك الفتره اللي قبل كده، المقارنه. المقارنه ان انت تقارن نفسك بحد بادئ بقاله سنه، شهر، بادئ بقاله 8 شهور 6 شهور، كل ده، وتقارن نتائجه بنتائجك في اي حاجه. انا مش بكلمك مع صناعه المحتوى بس، في اي حاجه، ده غلط. طيب ليه؟ هو واحد اشتغل اتعلم حاجات كتيره، يعني حتى لو انت مثلا يمكن معاك العلم النظري اللي هو معاه، بس هو قعد يجرب كتير، قعد خد خبره عمليه، عارف ايه نقط الضعف عنده، حاول يصلحها في الشهور دي. انت لسه بادئ، فما استحاله تبقى انت نفس اللي شغال بقاله فتره. طيب ايه الحل؟ او انا عايز من الاخر الفيديو ده كله انت تبقى طالع منه بايه؟ انا عايز طالع من الفيديو ده ان انت بتبقى موقف حاجتين، الحماس والمقارنه. ان انت توقف حاجتين، الحماس والمقارنه. طيب ليه او ازاي؟ ان انت تبص الامور، انا عايز ابدا الحاجه دي، انا اللي عايز ابداها ولا واحد تاني اللي زرعها الفكره دي في دماغي؟ انا عايز اشتري دي ولا واحد تاني زرع الفكره دي في دماغي؟ ده انت كده هتعرف بجد انت عايز الحاجه دي ولا انت متحمس لها بسبب اراء ناس تانية. ده كده ايه؟ احنا خلصنا من الحماس. طيب المقارنه، انا مش هقدر اقول لك انت تتخلص من المقارنه ثانيه، انا مش هقدر اقول لك ان انت تتخلص من المقارنه تماما، لان مفيش حد بيتخلص من المقارنه او بيبطل مقارنه او كده. بس اللي اقدر اقوله لك ان انت حاول تقلل المقارنه بان انت تركز على اهدافك، بان انت مثلا لقيت واحد اعلى منك، طيب انت بص، هو لقيته اعلى منك، لو ليك تواصل معاه اتواصل معاه. طب انت وصلت للحته دي ازاي؟ طب انت عملت ايه؟ طب انا واقع في مشكله 2 3 اتغطى يعني اتغلب عليهم ازاي؟ طب ما عندكش تواصل معاه، انت شوف هو بيعمل ايه، تشوف هو ايه اللي وصله لكده. يعني مثلا واحد بدأ صناعة محتوى مثلا من سنة، انت دلوقتي وانت لسه بادئ، طيب انت ارجع للفيديو بتاعه الاولاني خالص اللي من سنة وشوف وقارنه بالفيديو بعد اللي هو اخر فيديو ليه، هتلاقي اختلاف تماما، اختلاف في نبرة الصوت، اختلاف في طريقة الكلام، اختلاف في المعدات اللي بيصور بيها. كل ده خده من الخبرة ومن الشغل. فهو انت حاول تشوف ايه الاغلاط اللي عندك وتشوف هو يعني قدر يتغلب عليها ازاي وخدها منه. دي كده المقارنه دي تبقى جامده كده، انت تنقلك من حته تانية. ده اللي انا عايزك تعمله، ان انت توقف حماس بالطريقه اللي قلتها لك وتقارن صح. انا ما بقولكش توقف مقارنه، انت تقلل مقارنه بس وتقارن صح. بس كده. في الاخر اتمنى الفيديو يكون فادك اكتر من انه عجبك، لان اللي يهمني ان هو يفيدك. ومستني رايك في الكومنتات تحت. سلام.